الناس ناشطة مع راسها ومحققه السعادة ب 0 درهم، وبنادم باقي تابع ابو حمزة وابو لؤي والزفزافي ورضوان بن عبد السلام. الناس اللي كنمشي ننتقد ال criticar هذاك اللي عطيتي له المسؤولية وصوتي عليه وبعتي راسك 200 درهم، هذاك هو اللي خصك تمشي تهضر عليه في ال social media وتهضر على الغلاء اللي كاين والغلاء الفاحش اللي كاين في البلاد. دا شي حاجة الناس اللي عطاتو هما اللي خصهم، هما اللي عندهم الحق يتحاسبوا معاه، ماشي انت اللي كت critiquer في التعاليق وجالس في راس الدرب عاطيك خصك 20 درهم. شوفوا على حلاوة خوتي، شوف كنت دايز تبارك الله وجبرت عندهم هاد ال festival، هادو الدراري صغارين كيلعبوا، المهم عندهم واحد اللعبة ديالهم هنايا في برشلونه. شوفوا على حلاوة، شوف انتم عاد تشوفوا الطريقة كيفاش عاد يعدلوا بها هاد العرض هذا، ما شاء الله والله العظيم عجبوني وبغيت نشارك معكم. دابا غادي نشارك معكم جميع الفرق اللي كاين هنايا. المهم واحدة جازت كبارين، واحد فرقه كبارين، واحدة مازال هي هذه الصغارين باقيين. المهم الغيطه والطبال، لا انتم عارفين حنا ما كيعجبنا الغيطه والطبل، شعب الغيطه كيقولوا لنا. الفرقة الكبيرة اخوتي، ديك الفرقة الصغيرة اللي دازت دابا هادو الكبارين منه، يعني ال junior وال cadet، الكتاكيت والعصافر. دابا هادو العصافر لا اللي جازوا الكتاكيت، وهادو ما واقيلا ما عرفتش شنو كيقولوا له. الناس ناشطة مع راسها ومحققه السعادة ب zéro درهم، وبنادم باقي تابع ابو حمزة وابو لؤي والزفزافي ورضوان بن عبد السلام، الناس اللي كتعمل الخير وكتجري في الخير. اللي دا شي حاجة ربي يحاسبه. واش دارك؟ واش خدا لك شي حاجة من الجيم ديالك؟ واش طول يدو الجيم ديالك؟ البلباله. عملت فيديو في التيك توك اخوتي، دخلوا شي 20,000 واحد كيسب ويزبل. اخي دافع عليك. كنشوف ال logique هاد القضية هادي، هادشي هذا كامل رابح رابح، هادشي هذا كامل السوشيال ميديا رابح رابح. هذا كيطلع على هذا بالعربية تعرفت. اش انت باش تقول لي انت خصك تطلع؟ اش غنطلع انا؟ خصك تتبعني، انا قديم عليك في الحرفة. قابل ابو حمزة قال لك يسرق الجوامع. زعما والله العظيم الا كنبقى عين نشوف، قسما بالله شي قابل. تشوف اللي كلالك رزقك وكلالك حقك، فهمتي؟ ومشي طالب حقك في التعليم وفي الصحة وفي الطب. بس قابل ابو حمزة عند المطعم وكيبيع الحريره ب 50 درهم. تاقيوا الله عباد الله، تاقيوا الله، شوفوا شي حاجة اللي فيها الفايده. اما شي حاجة هذا كيتحاسب عليها عند الله عز وجل. اذا خدا شي حاجة كلشي شفار. هما اللي كيجمعوا في الجوامع كاملين كيقولوا مافيوسوس، اللي كيدخلوا يعاونوا في الجوامع كاملين كيدخلوا على المصلحة. اديوها في راسكم، خليو الناس تخدم على راسها. خوتي تحياتي لكم، هنا عيتقاد الفيديو. Hasta luego اخوتي. الله فرق كبير، فرق شاسع بين هذا وذاك. بيو تخدم شي تنتقد و criticar هذاك اللي عطيتي له المسؤولية وصوتي عليه وبعتي راسك ب 200 درهم، هذاك هو اللي خصك تمشي تهضر عليه في السوشيال ميديا وتهضر على الغلاء اللي كاين والغلاء الفاحش اللي كاين في البلاد. خصك من حقك تمشي تهضر عليه. اما انت كتنتقد لي رضوان بن عبد السلام او لا حمزة، قال لك الجوامع، قال لك الصناسه طاحت من ونو. هذه على الخرافات اصاحبي، هذه السوشيال ميديا صاحبي. واش كتعرف شنو السوشيال ميديا؟ وبنادم كصاحبي كيعمل مستحيل باش يطلع المشاهدة والفلوس. الله يهديكم اخوتي. شوف هذاك اللي صوتت عليه وانتقدوا ليلو، قول له فين حقي، اين حقي، مشي دافع على الحق ديالك. شوف الغلا والمناكر اللي كاينه في البلاد وهضر على شي حاجة معقوله. اما هضر على هذا وهذا، قال لك هذا دار، هذا صنع، هذا كيبيع الحريره ولا هذا كيبيع سلو، هذه هضره خاوية بالنسبة لي يا اخي. والله اما الجوامع كلشي كيجمع فيهم الفلوس اخي، بلا ما تبقى تحمقنا في راسنا. اقطع الله يدير الخير. اللي رشاوك 200 درهم وصوتت عليهم وانت كتسوفري، عاد تسوفري 4 سنين ولا 5 سنين. اما انت داخل على اخر مثلا في السوشيال ميديا ناجح كيعمل المحتوى ديالو وكيقدم محتوى خاص به، اذا دا شي حاجة الناس اللي عطاته هما اللي خصهم، هما اللي عندهم الحق يتحاسبوا معاه، ماشي انت اللي كت critiquer في التعاليق وجالس في راس الدرب عاطيك خصك 20 درهم. الله حول ولا قوة الا.